وعقلية القطيع. هذا موضوع للتامل، لان الابعاد ديالو اكثر من اجتماعيه، كت toucher حتى la politique، حتى السياسه. كان كيولي ساهل تتحكم في واحد المجموعة معينة باش تاخذ واحد القرار معين. هادشي ماشي في مصلحتنا. المجتمعات المتطورة كتكون مجتمعات individualistes، كل واحد تيفكر من المنظور ديالو، وهذاك الاختلاف هو اختلاف راي ومسالة صحيه، هو اللي تيكون لنا واحد المجتمع متجانس ومتوازن. والى هذا. واحد la question اخاي اسامه. قول يا حمد، قول يا حمد. Est-ce que les gens هادو، بحال حقاش عطيتي une référence في الاول، je pense par rapport le cas، ياك؟ Le cas ديال la laiterie. ديال la laiterie، ديال la laiterie. لابا. Est-ce que هادوك les gens اللي داروا داك الزحام وعجب، est-ce qu'ils ont besoin de هذاك الشيء؟ Absolument pas، parce que الراي la pyramide de Maslow، هذاك الشيء فين placé؟ داكشي placé الوسط، ماشي في les besoins، ماشي تحت، ما كاينش في la base. ماشي physiologique، ماشي d'appartenance، ماشي لا لا، plutôt في l'appartenance، هذاك داخل في l'appartenance. كاين appartenance. كتنتمي لواحد الشركة عرفتي اش غدير؟ معينه. عرفتي اش غدير؟ يجاوبونا هما. يجاوبونا. يجاوبونا هما. عطونا.